بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما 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 وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما شاء الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. الله ما شاء الله. وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. سبحان الله ما شاء الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. سبحان الله ما شاء الله. وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. سبحان الله. بآواز بلند کہہ دیں سبحان اللہ. ما شاء الله. وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. الله.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. ما شاء الله. وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. سبحان الله. ما شاء الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. سبحان الله. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نمله يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان. الله أكبر. ما شاء الله. تبارك الله. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي
أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. صدق الله العظيم.